كنضحك. عرفتي عاد كل شيء دار بيا، ما بقيت ننسى ونجي ال live مع خوتي ونضحك ونشط والطيب. الله، مالنا حنا؟ اش من معنا؟ الفلوس ما تبقى لنا. سالي، ما بغيتش نخدم، بلا ناكل خبزه نشبع، صافي. شكرا لك. هادشي فوق الجهد ديالي، فوق الطاقة ديالي. كلشي كبس المليون اخوتي، الله يجازيكم بخير، الله يكبر بك، الله يحفظك. هادشي فوق الطاقة ديالي، فوق الجهد ديالي. انا ما تنجيش شي حاجة خايبه، وما خرجتش باش نجي شي حاجة خايبه. انا بيتي الحلال بالدرب. هادشي تلفت. الناس سمحوا لي، الناس سمحوا لي، علاش ما غاديش تاداو؟ نتوما عرفتوا الحوت، كونوا بصحتكم. انا اللي غنتادى نقول على خاسر. والحوت انا درت كل شيء على ودكم، ولكن ملي وصلت لشي حوايج كبيرة عليا غنأجي راسي ونأجي والديا. ناضوا شي وحدين عبد الله تيقولوا عبد الله، ناضوا شي وحدين تيقولوا عبد الله راه كيدير هذا الشيء على قبل سميتو، على قبل زعما كاين ال social media وعلى قبل. عبد الله خايب، عبد الله شبكان، عبد الله موسخ، اللي بيقول شي حاجة راي يحترم. صافي، عبد الله دار اللي عليه، ساليت اللي عليا، الله يحفظك يا شباب، ساليت اللي عليا. والله اخويا قلت لك في ال départ، قلت لك اخويا الفكرة ديالك وصلات، الفكرة ديالك راه وصلات، كلشي المغاربة فهموها. يعني عرفنا شكون اللي كيغلي، عرفنا شكون اللي كيزيد على المغاربة في الثمن، صافي. وانا دابا راه شوف غادي هاد كلينيكس هذا، هاد الكاس هذا غادي يقول لخوتي المغاربة يشريو من عندي، حتى واحد ما غادي يرد لي شي حاجة في وجهي. وليتي محبوب رزقي. المغاربة اخويا عبد الله، وليتي محبوب المغاربة. ورزق لاي واحد عند الله. الله هادشي شوف، والدنيا بالقانون ماشي تفليه، راه عدالة السماء كبيرة. الحمد لله. راه العدالة ديال الله تعالى راه ما ساهلاش. وانا دابا رزقي ما تقطعش ليا، هي الحوت ما نبقاش فيه، رزقي راه عند الله تعالى، والحمد لله راه بلاد الخير. انا بعت الحوت، نبيع التمر، نبيع الجالوق اللي بعتو غادي نتمشى. انا تنخدم حلال. انا تنخدم الحلال، انا ما بغيتش الحرام. غير الجهد جا فوق جهدي، درت اللي عليا، ولكن الجهد جا فوق جهدي. السلام عليكم ديال خو عبد الله. لا مرحبا الله. لاباس عليكم؟ هاني. هانيه. الله يحفظك. خويا اش غنقول لك، الله يسرك وصافي. راه كما قلتي دابا درتي جهدك، بينتي الحقيقة ديال المغرب. لا لا، المغرب زوين، المغرب ما خاصنا. الحمد لله. تاخير هاد تنفتخروا بها وباقي ونحمل راية الوطن ولا لعبه، شوف ولا لعبات المغرب فين ما مشات انا معاها. هذاك الشيء اللي كاين. وما خصنا تاخير، الحمد لله. انت راه شوف، انت غتشوف بلا المغرب زوين. علاش؟ اللي كان غادي يخدم رزق عبد الله. كلشي خارج. فيه كلشي الحمد لله. ولكن كتوفر فيه. شوف، جات الطاقه فوق جهدي، انا ما عنديش الطاقة فوق. فعلا، هذاك الشيء رجع. كيكون واه. ولكن باش نادي راسي ما ينفعش. المهم تتبقى ما كيما نقدرش، ما نقدرش نادي راسي، انا درت اللي عليا. شوف مالي الحوت. تحاربت معاهم، شديت الثمن بحالي بحالو، تقاتلت زيده بط كذا منافسه، انتصرت، ولكن هاد الناس الحمد لله. ما يمكنش تنتصر عليهم. لا. صعيب. لا، فعلا. اذا واه واه. اللهم نخرج خاسر، شوف، اللهم نخرج خاسر بواحد، لا نخرج خاسر باربعة ومضروبين ليا اللعاب. ها تعداك، وهذا الشيء اللي كيكون ديما في الاخر، هادشي اللي تيكون، اش غادي دير؟ هادشي اللي عطا الله. المهم كتبقى تيمتال في البلاد كما قلتي نيت 25 شهر 2 2025، فهمتي؟ ايوا الله اللي تيدوم، ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل. الشعب هذاك الشيء اللي كاين، الشعب ما عمره ينسى شي واحد كيدير الخير. انا راه ما غاديش نفوتكم، دائما live معكم وما غنمشيش. راك شتي انت. شوف شوف شوف. راك شتي انت داكشي ديال ما الزنزانة غنمشيش وقع ندير فيه. شوف، انا دابا شنو وقع ليا؟ ما غنمشيش ندير بعض المخدرات ونمشي نطيح في الغرض اللي تطيحوا فيه الشباب. انا غادي نعاود نجتهد في مجال اخر. ودير الدجاج كما قلتي ذاك النهار، الدجاج الدجاج. صافي صافي، ما كاين لا دجاج لا لحم لا سيفيه لا سردين. يا ودي، والله الا بكيتيني قبيلة، بقيت انا بكي دابا والله. لا لا اله الا الله محمد رسول الله، الله ياخذ الحق. والله اخويا بدر، شوف، جاي من كازا، ما ناعس ما والو.